ولكم انفضحنا يا شيعة علي ابوي، صار الزواج الكتروني، امير القريشي صار خطاب. يا يما يا يما، حبيبي حبيبي يا ابوي ابوي، ولكم امير القريشي صار خطاب، فتح اعلان اللي من محب الامير القريشي تتزوج المحب الامير القريشي. هذول جماعة علي خانق الكون. زين، هاي اذا تزوجت من هذا، وهذول يعتقدون بعلي خانق الكون، راح يخلفون واحد صغيرون يصير علي خالق الكون، علي خالق الف الله، علي خالق الف الله، علي. ايش بيك تلعب؟ اقعد. زين، هذا الزواج الالكتروني، خلينا نسمع، اسمع مشرفات امير قريشي. الموضوع أبد ما بشقة، الموضوع جدية. تنطين معلوماتك، اسمك، عمرك، من وين، عنوانك، الشاب، نختار لك شاب من جيش المنتقم ثقة. عاد هو إذا شوفك مناسبة ناخذك إله ويجي يخطبك. بفترة الخطوبة تتعرفون، وإذا عجبك عجبك، وإذا ما عجبك تقدرون يعني تفسخين الخطوبة، وهذا كله حلال بحلال. الرحمن. كيف امير القريشي ومشرفينه اللي واضح الداق ويا صوره ويا امير القريشي هناك يمه، ما ادري بيا دوله هم، نشر باسم الخالقين الرازقين اتباع نحن امير القريشي نفتح باب الزواج، الجيش المنتقم، جيش المنتقم عندهم حرب البسوس. زين، هذا يتزوج الكتروني وهذا يتزوج الكتروني. زين، هذا ابنهم راح يتخلف، شو يصيح؟ كبس كبس، share share. هاي وحده اسمها ما ادري شو اسمها، غزاله 313، اكو وحده اسمها اجراميه 313، حتى اساميهم ما ادري شنو اساميهم، مال الناس تعبانه. بالله ممكن نشوف البصمه الثانيه. الرحيم، وصلى الله على محمد وعلي الخالقين الرازقين. بالنسبة لهذا المنشور، نحن لا نقصد به زواج إلكتروني أو زواج متعة إلكترونية، لا، نحن نقصد به زواج حقيقي، يعني إنه البنت المتضررة، يعني لها ضرر من الأهل، إن كانت متشيعة أو يعني بنات، يعني نحن لا نستطيع أن نتزوج بأي وقت نريده، ننتظر قسمتنا. شوفوا الفصحى، ما نقدر نتزوج بأي وقت تريده، يعني رايده هي وقت تتزوج بيه، هي تريد وقت تتزوج بيه، تقول لا نريد وقت نتزوج به. يعني هسه انت من خلوك هاي الفكره لك حق تتزوجين باي وقت. كمل كمل. صح لو خطأ؟ صح. فنحن لا نقصد زواج إلكتروني أو مؤقت أو أي شيء، لا. تنطين معلوماتك وإحنا نشوف لك رجل مناسب ويجي يتقدم لك. صح، شو تقدم لها؟ 30 جاد وهي 300 جاده. زين، انتم شنو قلتوا لراحتكم جماعة القريشي؟ هذا صاحبكم ما مستحي على عمره، ايش كبره وش قده؟ شنو هذا؟ زين، هاي باكر عقبهم يجي يطلقها، الطلاق مالتهم من الزعل، واحد يعذر الثاني. العركة مالتهم وين يصفونها؟ لازم يجمعونهم بالتليجرام بال group، يسمونه حلال المشاكل. من تريد تهجم علي، ما تهجم علي بالبيت، تنزل علي بمنشور، هي قاعدة بالغرفة هو قاعد بالهول، تقول لهم مو مثل هذا السطل اليمي، حتى بوقت الشاي رزل بيه. هو ينشر يقول يا ليت زوجتي مثل هذه القمر، بسمر بيها، مو بالحكي، اصلا ما يتلاقون بالغرفه، بس بالليل يتلاقون. المسامر مالتهم كله بالمناشير، واذا يريد يطلقها يحظرها ثلاث حظرات من الواتساب من المواقع، حظره حظرتين، طلقتك ثلاث، ايش عندك بعد؟ بنت متضررة، يعني نحن نعلم أن القريشيات قليلات جدا قليلات. إنها القريشيات قليلات وجدا قليلات، يريدونها أن تتكاثر، فكيف يتكاثرن؟ يتزوجون زواج إلكتروني. كملي بعد أبوك. حتى يعني رجل يريد وحدة قريشية محترمة مؤدبة. قريشية تبريد، ها السرعة مالته زق full، واضح، التواير مالته نفخ، الطسة ما تطخ بالطسة، ال backlight مالتها طب يشع للأراضين. قريشية، شنو هاي قريشية؟ شنو هاي؟ ما أدري شنو هاي، فيلم، دين، أكلة، معتقد. كملي بعد أبوش كملي، بس حلوة مال هاي القريشيات قليلات، خلينا نعيدها. بنت متضررة. يعني نحن نعلم أن القريشيات قليلات جدا قليلات، حتى يعني رجل يريد وحدة قريشية محترمة مؤدبة، نعم، يتواصل ويا الأخ اللي خالين user ه، والبنات يتواصلون وياه، وممنوع منعا باتا رجل يتواصل وياي، بس يتواصل ينحذر. جيد، تواصلوا مع الرجال. أي شخص يبحث عن امرأة مؤمنة رافضية قريشية يتواصل مع الرجل، وإن كانت أنثى تتواصل معي. جيد، وأي لعب راح تندمون عليه. اللعب شنو هو؟ يعني شلون تندمون عليه؟ راح اطقه بقرار. هسه هذول زواجهم مو يروحون للمحكمة، هي صاحبة المحكمة، هي تصدر القرارات. اللي يلعب سوف يندم، لان هي الحاكم وهي القاضية، هي تنزل بيك بيان بيمن بالقناة. نظرة لما فعله أحمد ياماها من الضحك على البنت بعدما رآها وتكلم معها وجلسا في الغرفة بحجة الخطوبة ثم فسخ الخطوبة، شنو التكبير؟ شنو العقوبة مالته؟ مقصر، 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 ما ينكر علي خالق الكون، مقصر، مقصر. العقوبة مالته هاي، ينزلون ببيان.